السلام عليكم ورحمة الله. اخوان، في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش ممكن نديروا واحد البروغرام بلي كوردوني بولير جي 68. بالنسبه لهنا عندنا واحد لابيس، نشوفوا لا كونسيبسيون ديال لابيس فيني في سوليد ووركس. فوالا دي لابيس ديالنا كيف ما شفناها في لا ماشين. فيها واحد 6 ديال لي بيرساج جاو في لو ميم ديامتر، وبيناتهم واحد لونغل ما بين كل بيرساج و بيرساج اخر. عندنا لو ميم اونغل اللي هو 60 دوغري. اليوم في هاد لا فيديو غادي نشوفوا كيفاش ممكن نديرو هاد لي بيرساج هادو بلا ما نبقاو ناخدو لي كوردوني ديال شاك بوين. كنخدمو بواحد الكود اللي هو جي 68 ديال لي كوردوني بولير باش نعاودو هاد البيرساج هذا 6 المرات بهاد الاونغل ديال 60 دوغري. نشوفوا السيميلاسيون ديال لوبيراسيون قبل ما نمشيو نقادو لوبيراسيون. نشوفوا السيميلاسيون باش نعرفوا شنو غنديرو في هاد لا فيديو هذا. الوغ سيكل ستار ميمواري بروغرام اللي ديجا انا ريقلتو. فوالا كيف ما كنشوفوا هنا اول بيرساج، من بعد تاني بيرساج بلونغل ديال 60 دوغري، من بعد غيكون تالت بيرساج ب لو ميم اونغل اللي هو 60 دوغري، ولكن كل مره كنبقاو نزيدو 60 دوغري. يعني هنا وصلنا 120 دوغري، دابا وصلنا زدنا واحد 60 دوغري يعني 200 يعني 180 دوغري. من بعد غادي نزيدو 60 دوغري اخرى غتولي 240 دوغري. من بعد غادي نزيدو 60 دوغري باش تعطينا 300 دوغري، وغتبقى لينا واحد 60 دوغري باش تولي 360 درجة كاملة. هي هاد لونغل ما بين اول بيرساج واخر بيرساج. فوالا انا نمشيو نشوفو كيفاش غادي نقادو هاد البروغرام هذا. اول عملية باش نكريو بروغرام ديالنا، كنديرو نوفو دوكيمون تكست، نسميوها جي 68 كوردوني بولير. نفتحو هاد الدوكيمون تكست ونمشيو نشوفو الديسان ديالنا باش نبداو نكتبو في بروغرام. اول عمليه غنمشيو نفتحو لا ماشين اللي غنخدمو فيها، نسدو هاد لا ماشين هادي اللي ديجا انا خدمت فيها. هنا السيميلاتور سوان سوفت سي ان سي هو فين كنخدمو هاد لي سيميلاسيون ديال لي ماشين ا كوموند نيميريك. كاين مجموعه ديال لي سيميلاسيون بالنسبه لهاد الشركه ديال نانجين. فوالا غنختار هاس في ام. فوالا هادي هي لا ماشين. كنشعلو لا ماشين ديالنا، كنديرو ليها ريستار، وكنشيرشيو على لوريجين ماشين. كما كتشوفوا لا ماشين كتشيرشي حتى كتلقى ديك البوان اللي عطاها الكونستريكتور، كتوصل لواحد لي فان كورس، كتوقف في هذاك لوريجين. لا ماشين ديك الساعه كتعرف يمكن ليها تعاود تحسب لي بوان اللي غادي نعطيوها في البروغرام. دابا غادي اول عمليه نمشيو نجيبو لا بياس بريش ديالنا. بالنسبه لا بياس بريش انا اللي غادي ناخد، انا ديجا خدمتها. كنختار النوع ديال الفيشي اللي غادي نجيب به لا بياس بريش. ونخرجها واحد شويه من ليطو. علاش خرجتها؟ حيت ملي غادي ندير لي بيرساج ما خصنيش هاد
الفوري من بعد ما يخرج ما خصوش يتوشي ليا في ليمور ديال ليطو. من بعد خصنا ناخدو اوريجين في هاد البوان هادي. لا ماشين ديجا عاقله على هاد البوان دوريجين اللي كنت خديت انا قبل، يعني بلا ما نعاود نضرب تماره ونعاود ناخد هاد الاوريجين. بالنسبه اللي بغى يفهم كيفاش ممكن ياخد الاوريجين يشوف الفيديو ديال كيفاش يمكن تاخد الاوريجين في بياس سيلندريك اللي غادي نحطو ان شاء الله من بعد هاد لا فيديو هذا. مباشره من بعد هاد لا فيديو غادي نحطو واحد لا فيديو كيفاش ممكن تاخد الاوريجين بالنسبه لبياس سيلندريك. فوالا، وغادي ناخدو لوتي اللي غادي نخدمو به. غادي ناخدو دريلين يعني فوري ديامتر. نشوفو ديامتر اللي عندنا في البيرساج. غادي نحط 8 مليمتر. من بعد عاش يمكن ليا نموديفيها من بعد ما غادي نشوف في الداستان ديالي. بالنسبه لي ديامتر اللي عندي هنا، عندي ديامتر خويت حدا خدينا فريز ديال الويت سا مارش. نرجعو البروغرام ديالنا. هنايا قلنا فريز ديامتر خويت فوري عفوا فوري ديامتر خويت كنحطو في بوزيسيون 1. اوكي. ودابا لا ماغازان ديال لي زوتي راكب فيها واحد الفوري ديامتر خويت في بوزيسيون 1. نمشيو ليست دو بروغرام وغادي ناديتيو واحد نوفو بروغرام. كنعطيو لا ماشين او. شوفوا شي نيميرو اللي ما عندناش هنايا او 17 او 17 كتبات لي هنايا في انبوت. هاد انبوت هادي هي الخانه اللي كنكتبو فيها اي حاجه قبل ما ندخلوها في البارامتر ديال لا ماشين ولا في لي بروغرام اكسيتيرا. دابا ولا عندي واحد البروغرام اللي هو او 17 كندير سيليكت بروغرام يعني سيليكسيوني لو بروغرام وكندير ايديتي. من بعد ما ايديتي البروغرام خصني نبدا نكتب في البروغرام ديالي. وهاد العمليه هادي كتاخد شويه د الوقت. لهذا كنكتب انا البروغرام في دوكيمون تكست. بالنسبه لهاد لي بوطون هادو بالنسبه للماشين هاس غادي نحط فيديو اش كيعنيو هاد لي بوطون ديال الماشين هاس بالتفصيل ان شاء الله في الحلقه الثالثه من بعد هادي. كيف ما قلت دابا يمكن ليا نبدا نكتب في بروغرام في انبوت ونحط البروغرام ديالي، ولكن غادي ناخد شويه الوقت بزاف. بالنسبه لهاد لي بوطون هادو كنكتب انا بالكلافي ديالي وكنكتب في دوكيمون تكست بشكل واضح. نرجعو للديستا نكتبو البروغرام ديالنا. فوالا، اول عمليه غادي نديرو هي اننا نحددو السيستيم دو كوردوني. حنا في السيستيم دو كوردوني غادي ناخدو السونتر ديال لا بياس سيلندريك هو سونتر جي 54 جي 90 جي 17 جي 21 جي 49 و جي 40. من بعد غنختار لوتي اللي هو لوتي رقم 1 شونجمون دوتي ام 06. من بعد غنعطي لا فيتاس لوتي اس 2000 ام. بالنسبه لي فيتاس حنا كناخذوهم عشوائيا هنا في السيميلاتور، مي الا كنتي غتخدم ريال خصك تكالكيلي الفيتاس ديالك وتعرف على حساب لا ماتير اللي غتخدم بها. فوالا، من بعد ما خدينا لوتي ودرنا واحد الروطاسيون لابروش خصنا نديرو لابروش لوتي ونجيبوه لهاد السونتر هذا ولا نجيبوه لهاد البوان هادي. انا غادي نجيبو للسونتر عاش نعطيه السيكل. غادي ندير ليه جي 00 اكس 0 y 0. من بعد غادي نعطيه جي 43 يعني نقرا لا هوتور ديال لوتي اللي هو اوتي رقم 1 اش ديالو 1 وغادي نمشي لزد 5. غنبقى بعيد على لا سيرفاس ديال زد 0 ب 5 ملم. من بعد غادي نعطيها السيكل دو بيرساج
افيك ديبوغاج ديال جي 83. السيكل دو بيرساج حطيت فيديو كنشرح فيه لي سيكل دو بيرساج و دو سونطراج و طاروداج جي 81 جي 81 جي 83 و جي 84. هنا في البلاي ليست ديال سوان سوفت سي ان سي يمكن لك تمشي وتشاهد الفيديو باش تفهم جي 83. جي 83 سيكل دو بيرساج افيك دي بوراج زاد بروفوندور ديال لي بيرساج. بالنسبه للبروفوندور ديال لي بيرساج عندي هنا 60 ناقص 40 كتساوي 20. 20 هي ليبيسور ديال هاد لابارتي هادي، وحنا خصنا نخرجو بالفوري نفوتو ديك 20، يعني غنعطيوها ناقص 25 ولا ناقص 26. اذا زاد ناقص 26. نرجع ونعطيها الروتخي. الروتخي يمكن لك ترجع لا فيديو وناخذ واحد الفكره على جي 83 بالنسبه لي غيشوفها اول مره. مي الا بغيتي تفهمها مزيان ترجع لا فيديو اللي حطيت على جي 83 اكسيتيرا. هنا بالنسبه لجي 83 كنعطيوها ار اللي هي لا فالور باش غادي نديرو الروتري من بعد ما غادي نساليو البيرساج. كي هي لا فالور ديال داك الديبوغاج، يعني شاك باس عاد يمكن ليها ترجع وغتبقى تاخد كي في شاك باس وتبقى ترجع، يعني في بروفوندور ديال ليزيناج غناخدو هاديك كي هي البروفوندور ديال البيرساج في شاك باس. من بعد كيف ما كتشوفوا معايا هنا، من بعد ما كيوصل الفوري الكي كيرجع البوزيسيون ديال ار وكيعاود يهبط عاوتاني حتى الكي الثانيه وكيرجع البوزيسيون ديال ار حتى كيوصل للاخر ديال البيرساج. هاد العمليه كنديروها باش يخرجوا هادوك لي كوبو ما يوحلوش لينا في لي ليز ديال الفوري. فوالا كي وعندنا ار. بي هي طومبوريزاسيون ما غنهضروش عليها، و اف هي لافونس ديال الترافاي. ار غادي نعطيوها 2 ملم، وكي غادي نعطيوها بروفوندور عندنا 20 ملم. اذا نعطيو نقسموها على 3 ولا على 4، اذا غنعطيوها كي 5. وغادي نعطيو اكس و ايكغيك اللي هما اكس ناقص 19 كيف ما كنشوفوا في الديسان هنا، اكس ناقص 19 حيت لوريجين عندي هنايا، و ايكغيك 32.91 غادي ناخدو 34، و اف كيف ما قلنا غادي ناخدو لافونس ديال البيرساج غادي ناخد 100. بالنسبه للطومبوريزاسيون ما نخدموش بها اللي هي بي. فوالا هنا درنا اول بيرساج اللي هو هذا. دابا خصنا نديرو جي 68، يعني كوردوني بولير. خصنا نعاودو هاد البيرساج هنا ونعاودوه بالنسبه لي بيرساج اللي بقاو 5. غادي نكتبو لا ماشين جي 68. جي 68 هي كوردوني بولير، كنعطيوها سونتر دو روتاسيون اللي هو هذا، يعني هاد لي بيرساج كاملين سونتر ديالهم ديال هاد السيركل هذا اللي كلهم جاو في لو ميم سيركل. السونتر ديالو هو اكس 0 y 0، هو لوريجين بياس بالنسبه لينا حنا. من بعد كنعطيوها الرايون لونغل، عفوا كنعطيوها لونغل. حنا عندنا لونغل ديالنا هو 60 دوغري، اذا ار 60. من بعد خصنا نعاودو نعطيوها هاد السيكل هذا اللي كتبنا. فوالا من بعد ما عطيناها جي 68 ار 60 غادي نعاودو نعطيوها هاد العمليه هادي تعاودها لينا مره اخرى، ولكن غادي نبدلو ار هاد المره. ار غتولي 120. من بعد غادي نبدلو ار مره اخرى وغتولي 180، وغادي نبدلو ار مره اخرى وغتولي عندنا 240، وغادي نبدلو ار اخر مره. قربنا نكملو 360 ولكن ما غنكملوش حنا 360 360 ما غنكملوهاش كما كتشوفوا معايا هنا، حيت غادي نوقفوا حدنا هنايا يعني 300.
اذا هنا غنعطيوها ار 300. فوالا. من بعد ما سالينا جي 68 عاودنا هاد لي بيرساج 6 ديال المرات، كنعطيوها جي 69 اللي هي الانيلاسيون ديال جي 68. هنا هذه هي الطريقه باش كنكتبوا جي 68. بالنسبه للبيرساج من بعد ما غادي يسالي البيرساج ما غيرجعش الار 2، غادي يرجع لينا البوزيسيون اللي هي زد 5. شاك مره شاك فوا غادي يسالي من بعد البيرساج غادي يطلع لينا لزد 5، وغادي يعاود يدير البيرساج الاخر ويطلع لزد 5، ويبقى يعاود يرجع لزد 5 حتى يكمل. الا بغيناه ما يرجعش لزد 5 كنعطيوه جي 99. ما حنا ما بغيناش نرجعوا للجي 99، بغينا نرجعوا لزد 5 باش نسيكوريزيو راسنا. فوالا هنا كملنا البروغرام ديالنا، كنديروا ليه اوريجيستري ونمشيو ندخلوه لا ماشين. لا ماشين ديالنا هي هادي، كنمشيو لايديتي، كنديروا فايل اوبن. ممكن لك تكتب هذاك الشيء اللي كتبنا حنايا في دوكيمون تكست تكتبوه هنا في لا ماشين. من بعد سمينا حنا البروغرام ديالنا جي 68 كوردوني بولير، هو هذا كنديروا ليه اوفغيغ. هو هذا البروغرام ديالنا كيف ما كتشوفوا، وكنديروا ليه ميموري. باش يدخل الميموار ديال لا ماشين. من بعد نشوفوا تراجيكتوار ديال لوتي، يعني داك البروغرام اللي درنا. فوالا هذا هو البروغرام اللي درنا، هو هذا الخط الاحمر هذا. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا لي بيرساج عندنا 6 ديال لي بيرساج. فوالا وهذا هو البروفوندور ديال لي بيرساج كيف ما تنشوفوا هنايا، والفور يخرج لينا حتى لهاد البوان هادي وكيرجع. من بعد ما درنا ميموري البروغرام ديالنا كنرجعو كنسدو الباب ديال لا ماشين. فوالا الباب ديال لا ماشين مسدود، كنديرو ميموري البروغرام، كنديرو سيكل ستار. وهنا البروغرام ديالنا صحيح كيف ما شفنا في الديستان. ان شاء الله غنديرو واحد التوتوريال على كيفاش غادي نقادو هاد لابيس كامله في التورناج وفي الفريزاج ان شاء الله. بالنسبه لا ماشين هاس، هي واحد الماشين اللي ايتيليزي هنا في الماروك، يعني تيخدموا بها مجموعه ديال لي سوسيتي، وكذلك معاهد التكوين المهني. هي واحد الشركه امريكيه اللي سهلات انك تتعامل مع لا ماشين بواحد الحوار، يعني الحوار ديالك مع لا ماشين كيوقع بواحد واحد البيبيتر ديالها. هاد البيبيتر ديال الهاس هو ساهل بزاف وكيساعدك في انك تبروغرامي لا ماشين. فوالا هنا سالا البروغرام ديالنا، وان شاء الله تلاقاو في فيديو اخر كيفاش تاخد لوريجين في بياس سيلندريك في الفريزاج.